أنكر يوما أني سئمت المشاكل، ولا أنكر ضعفي في بعض الظروف، ولكن في داخلي يقين وروح تمنحني القوة. كلما تذكرت أن الله إذا أحب عبدا ابتلاه، فاللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد على كل حال وفي كل حين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه.